السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم. ديما جديد عند محل اكرم فون. L'arrivage تاع اليوم متنوع من كلش، ب les marques كامل، ZTE، ايتال، انفينيكس، هادو les références تاعهم كامل راهم disponibles عندنا. كاين تليفون قليل وين نتكلموا عليه اللي هو فيفو Y 29 S 5G، 256 la RAM، 8، مقاوم للصدمات، للماء، تليفون ما شاء الله. والسعر الجديد تاعو 3 ملايين و700. ريدمي 15C، 256 la RAM، 8، غاب لي فترة، راهو disponible عندنا. X 9D ب les couleurs، coffret cacheté، راه ثاني disponible عندنا وبال prix جديد. بزاف les clients سقساونا على الون بلس، واش كاين ون بلس 15؟ دخل بالسومه جديده، راهو disponible عندنا، راهو 14 و 900. تليفون قوه، هذا من الاواخر، بعنا حتى 16 مليون. اللي سقسى على ال i5 راهو disponible عندنا ب les deux versions، 256 la RAM 12، 256 la RAM 16. كيما ثاني الون بلس i5 Ultra، i6 Ultra راهم disponibles عندنا. وال 11 R، les deux versions راهم disponibles عندنا، لي فيه 256 la RAM 16 و 512 la RAM 16، وبافضل سعر. والون بلس تليفون قوه من كلش، الالعاب، processeur، caméra، اي حاجه. C 71، les deux versions، 128 la RAM 4، 128 la RAM 6، راهم disponibles عندنا. ريالمي 12 غاب لي فتره ودخل بسومه جديده اللي هو 3 ملايين و900. ريالمي 12 5G، التليفون هذا ما شاء الله، l'écran تاعو AMOLED ومواصفات كبيره. ريالمي 15 برو هذا ثاني راهو disponible عندنا وب les couleurs. 14 T مازالت la promotion فيه، راهو 5 ملايين و190، فيه garantie عام، 256 la RAM 12 و l'écran تاعو AMOLED. بزاف ناس سقساونا على نيو 7 توربو، راهو متوفر ودخل ثاني بال prix جديد. وهذا تليفون الله يبارك ما شاء الله، مواصفات عاليه، processeur، l'écran تاعو AMOLED، 256 la RAM 12، 6 ملايين و990. ريالمي GT 7 و GT 7 برو في زوج راهم كاين، GT 7، GT 7 برو. في الاوبو، رينو 12، A6 X، A3 X، A6 GT، هادو كامل تكلمتكم عليه. راح نهضر دوكا اليوم على رينو 11، دخل بال prix جديد اللي هو 5 ملايين. تليفون الله يبارك، écran تاعو Edge. A6 برو غاب لي فتره، دخل اليوم. هذا ثاني تليفون 2026، مواصفات تاعو الله يبارك، même السعر تاعو جديد راهو 5 ملايين و600، يجي coffret ويجي معاه l'accessoire كامل. كيما عندنا ثاني رينو 10، غاب لي فتره، اليوم راه دخل وب les couleurs، 256 la RAM 12، ودخل بافضل سعر اللي هو 4 ملايين و650. بلا ما نساو les tablettes، سواء تاع انفينيكس او ايتال، راهم متوفرين عندنا. وفي الاخير نروحوا للسامسونج، les références تاعو كامل راهم كاينين. A57، les trois couleurs راهم disponibles عندنا وبافضل سعر اللي هو 8 ملايين و200. باقي كلش عندنا في سامسونج، M36، A36، A56، A06، A17، A36. كل يوم فيديو جديد على الهواتف الجديدة أو المستعملة. شكرا على التعليقات الإيجابية، ربي يجازيكم خير، سلام.